كتان ولا؟ ايه كتان 3 مترات ب 50 خويا. ايه نيلو. كاين هذا مش نيلو، مش نيلو. كاين يجي مطلوب هذاك مش نيلو خويا. 3 مترات ب 50. إيه، كروفات. 50. واش غالي شوية؟ غالي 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 ياسر. والله يا هذا والله ما تلقاهم يا راجل كيف غالي هذا. خلي الصباح نجيو لك يا عشري. ارواح مرحبا بك. ارواح مرحبا بك. خبط في l'emballage ولا كاين واحد الحساب هكذا في راسك. كاش مشكل، احسب احسب خويا احسب. ها صباح ان شاء الله. بربي. ها اروح اروح اروح، ها اروح الشيخ. شو خبرك؟ حوش هذا الماكسي. stop. يا ليكم الدونتيل. ابس ابس. دير الوجه انت راك دير الظهر. دور دور. حطها واحدة قالت طلع على ترميها ولا غادي تعيكب بالجيه باللون. Voilà. اسمع ربح. Manger couleur suivante. خمسة او قال لك اوه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شاف شاف ربي يبارك شاف. وين راه؟ les couleurs روعة. واش يديروا؟ كتاب واش يديروا؟ واش يديروا فيه؟ اوه ال gris خطير ربي يبارك. stop. نص نهار. هاي لك مدام اللي تحوس على الصوف هذا تاع ال cape وهذاك ثاني موديل نزلنا جبنا منه، يصلح gilet يصلح liquette. ها نزلنا جبنا منه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جبنا لكم طاشونه 345. خرجي ها دخلتنا quantité تاع السلعة. مش quantité كبيرة، حاجة خفيفة برك. طاشونه ما شاء الله. دير المطلوع. هذه في ال bleu. كوليرات ما شاء الله. اللي حاب يتفكر التسعينات يجي الطاشونه هذه حمراء. هاي ما شاء الله. سلعة وسومة، سلعة وسومة تاع زوالي، سلعة وسومة. هذه couleur. الله يبارك. ها يا مدام، ها عمري دارك، عمري دارك. وين جاي المحل عبد السلام؟ المحل راهو في لاندريولي. لاندريولي قد قد. جاي فيه قرنية كيما اللي يبيعوا خضر جوال ال marché. هاي السلعة، ها ما شاء الله ما شاء الله. واش من ولاية؟ ولاية سطيف. هاي هو. هكذا.